هذا الوادي ديالهم. لا، راهم على حافة، راهم ماشيين من البحيرة سيدي الوالي، ماشيين على طول السير. والاخرين اللي خدموهم باين ثاني كانوا يهضروا كيما هكذا، لا؟ السد هو اللي endommagé. ها؟ اللي تخدم في 2005 تفتح في la berge gauche تاع الواد، فتح هنايا في la berge gauche، تفتح بها الماء ولا ما يطلعش كل نقص كيما نقولوا la lame d'eau. نقص السد قبل ما نخدموا السد. les égouts، ما les égouts هو اللي خلاها. صحيح. اذا ما تحش les égouts ما لو كان تخدموها ما يخليها. ايه، درك l'objectif c'est d'aménager هذا السد، la partie هذه اللي راهي متفاهمين، هذه اللي رانا رايحين نبروغراميوها السد. و y avait un autre سد في l'amont هذا ثاني في 2005، بصح هذاك ما استمرش به العشرة اللي صار.